دشنت في محافظة لحج أمس الدورة التدريبية للمعالجة التكاملية لحالة الحصبة والدفتيريا والسعال الديكي للأطباء والمساعدين الطبيين في المحافظة. واستعرض المدير العام لمكتب الصحة العامة والسكان بلحج الدكتور خالد جابر خلال حفل افتتاح الدورة التي يشارك فيها 30 متدربا ومتدربة من الأطباء ومساعديهم الوضع الوبائي على مستوى المحافظة، مشددا على ضرورة تفعيل دورة الترصد الوبائي من خلال متابعة الحالات المصابة أو المشتبه بها.